السلام عليكم. نتمنى هاد لا فيديو اللي تلقاكم في احسن الاحوال. في هاد لا فيديو ان شاء الله غادي نشوفوا لا ديفينيسيون تاع لا ديستونس اونتر دو بوين. من بعد غنشوفوا هاد لا بروبريتي هادي، وهاد لا بروبريتي هادي من بعد غنديروا ليها نشوفوها في جوج تاع لي زيكزامبل، وابري نشوفوا هاد لابليكاسيون هادي. وفي لا فيديو الجاي ان شاء الله نشوف معكم لي زابروكسيماسيون. نرجع دابا لا ديفينيسيون. وفي لا فيديو اللي فات شفنا هاد لابليكاسيون هادي اللي هي مزيانه. نرجعوا دابا لا ديفينيسيون. لا ديفينيسيون اش كتقول لنا؟ دونك خدينا سوا اكس ايغريك دو ريال، اسوسينا لهادي اكس هادي، اسوسينا ليها واحد لا و اسوسينا لايغريك واحد البوان اخرى سميتها بي. دونك لا ديستونس اونتر ا اي بي، لا ديستونس اونتر لي دو بوان ا دابسيس اكس اي بي دابسيس ايغريك شناهي؟ هو لو ريال بوزيتيف ا بي. دونك لا ديستونس اونتر ا بي كنرمزو ليها ا بي، كنرمزو ليها ب ا بي. وشنو كتساوي؟ كتساوي لا فالور ابسولو تاع اكس موان ايغريك ولا لا فالور ابسولو تاع ايغريك موان اكس. دونك لا ديفينيسيون شنو كتقول لنا؟ الا عندنا جوج تاع لي بوين ا دابسيس اكس و بي دابسيس ايغريك، دونك لا ديستونس ا بي من اخر لا ديستونس اونتر ا اي بي كنرمزو ليها ب ا بي. وشنو كتساوي؟ كتساوي لا فالور ابسولو تاع اكس موان ايغريك اولا كتساوي لا فالور ابسولو تاع ايغريك موان اكس. بحال اللي درتي تكون صحيحه. مزيان، غنشوفو معايا دابا لا بروبريتي. في لا بروبريتي شنو قالوا لنا؟ عطاونا سوا بسي ان ريال، هاد البسي هذا ان ريال عدد حقيقي، اي ار كي داير ان ريال ستريكتومون بوزيتيف. ار ابارتيان لار لونسومبل تاع لي ريال او نون نول وشنو اخر و بوزيتيف، بمعنى اخر ستريكتومون بوزيتيف. حاولوا تعقلوا على جوج تاع لي بروبريتي هادي. لا بروبريتي الاولى اش كتقول لنا؟ الا كانت لا فالور ابسولو تاع بسي انفيريور او ايغال ار، اش كيعني هادشي؟ هادشي اش كيعني؟ سي سولمون سي ولا ايتيكيفو ا بحال اش كيعني؟ انا ملي تكون عندك لا فالور ابسولو انفيريور، انا ملي تكون عندك لا فالور ابسولو انفيريور او ايغال شي ريال ستريكتومون بوزيتيف. اش كيعني هادشي؟ كيعني بان داكشي اللي وصل لا فالور ابسولو، اشنو اللي كاين وصل لا فالور ابسولو؟ سميتو بسي. مالو اشنو كاين هنا؟ كاين هنا او ايغال ياك، دونك غندير هنا انفيريور ايغال، غير هنا غندير ار وهنا موان ار. ملي تكون عندك لا فالور ابسولو تاع شي حاجه انفيريور من واحد الغيال اللي هو ستريكتومون بوزيتيف، اش كيعني هادشي؟ اش كتعني هادي؟ كتعني بان داكشي اللي وصل لا فالور ابسولو في هذه الحاله سميتو بسي راه كومبري اونتر ار او موان ار. ونشوف كانت هنا او ايغال غنخلي هنا او ايغال، والا كانت هنا ستريكت غنخلي هنا ستريكت وهنا ستريكت. نتمنى يكون هادشي مفهوم. دابا الا عندي لا فالور ابسولو انفيريور غنمشيو للحاله الاخرى، هي ملي تكون عندي في المثال بحال هادي لا فالور ابسولو تاع بسي سيبيريور ايغال، هنا عندنا انفيريور ايغال وهنا عندنا سيبيريور ايغال. اش كيعني هادشي؟ سي سولمون سي. اش كيعني هادشي؟ ملي تكون عندك لا فالور ابسولو انفيريور اش كيعني هادشي؟ بان داكشي اللي داخل راه كومبري اونتر ار اي موان ار. ملي تكون عندك سيبيريور ايغال ار اش كيعني هادشي؟ كيعني بان يا داكشي اللي وصل لا فالور ابسولو، داكشي اللي وصل لا فالور سيبيريور ايغال ار، اولا يا داكشي اللي كاين وسط لا فالور ابسولو سوبيريور ايغال ار، اولا داكشي اللي كاين وسط لا فالور ابسولو مالو انفيريور ايغال موان ار. وإلا كانت هنا ستريكت غنخليه هنا ستريكت وغنخليه هنا ستريكت. نتمنى هادشي يكون مفهوم. نعاود، إلا عندك لا فالور ابسولو انفيريور ايغال شي نومبر ستريكتومون ريال ستريكتومون بوزيتيف، اش كيعني هادشي؟ كيعني بان داكشي اللي وسط لا فالور ابسولو في هذه الحاله سميتو بسي غيكون كومبري اونتر هادشي اللي كاين هنا وموان داكشي اللي كاين هنا. مزيان. ملي تكون عندنا سوبيريور ولا سوبيريور ستريكتومون، ملي تكون عندك سوبيريور اش كيعني؟ كيعني بان داكشي اللي لداخل سوبيريور
من اغ ونشوف الا كانت او ايكال نخليو ايكال، كانت ستريكت نخلي ستريكت. كاينه واحد الكا اخرى هي داكشي اللي وصل لا فالور ابسولو اللي هو بسي غيكون انفيريور و ايكال موان هادشي، وإلا كانت هنا او ايكال غنخلينا او ايكال، كانت ستريكت غندير انفيريور ستريكتومون موان اغ. مزيان نشوفو دابا ليكزامبل. شوفوا petit 1, l'exemple petit 1. قال لنا في لا كيسيون ولا ديتيرمينون لونسومبل دي ريال اكس كي فيريفي ديك لينيغاليتي تمايا. déterminons l'ensemble des réels x qui vérifie ولا ساشونكو ولا شي حاجه بحال هكا. شنو عندنا تما؟ لا فالور ابسولو تاع x موان x بلس 5 انفيريور و ايكال 1. دابا كنقلبوا على لي زيكس اللي كيفيريفيو هادشي. قلنا راه ديتور بالي معادي راه كتكتب على هاد الشكل هذا. قلنا لا فالور ابسولو تاع x بلس 5 انفيريور ايكال 1. اش كيعني هادشي؟ سي سلمون غادي نطبق هاد، غادي نطبق لا بروبريتي الاولى. كاين جوج على بروبريتي بالنسبه لي زينيغاليتي، كاين هادي وكاين هادي. هنا شنو عندي لا فالور ابسولو انفيريور، دونك غنطبق هادي. اش كيعني؟ كيعني بان اشنو هنا درنا بسي هي داكشي اللي وصل لا فالور ابسولو. اشنو كاين هنا وصل لا فالور ابسولو؟ هي اكس بلس 5. دونك اكس بلس 5 عندي هنا او ايكال، غندير هنا انفيريور ايكال وهنا غندير سوبيريور ايكال. مناش هنا غندير هاد الار غنحطو هنا وهنا غنهز هادشي وغنضربو في موانزا ونحطو هنا سي سولمون سي. دابا حنا كنقلبوا على اكس شنو كتفيريفي اكس ماشي اكس بلس 5. دونك اش غندير؟ غندير اكس بلس 5 وغادي نقص 5 باش تمشي ديك 5. دونك غندير موان 1 موان 5، غنمشي نقص موان 5 هنا موان 5 هنا موان 5 هنا باش تمشي ليا 5 موان 5 غتعطينا 0 غتبقى لنا اكس. هنا ا موان 5 هي موان 4 وهنايا موان 1 موان 5 هي موان 6. اش كاين هادشي؟ نرجعو هادي بلانترفال كتعني بان اكس ابارتي علاش من لانترفال لانترفال فيرمي علاش كاين عندي او ايكال او ايكال. من هنا غندير موان 6 وهنا موان 4. نتمنى هادشي يكون مفهوم. دوكا شنو هما لونسومبل تاع لي زيكس اللي كيفيريفيو هادي؟ هما هادو. دونك نقدر نكتب هنا الور لونسومبل دي ريال اكس كي فيريفي هادي اي، غنكتب الور لونسومبل دي ريال اكس كي فيريفي هادي غنكتب اي ونعطيهم هاد لونسومبلات. نتمنى هادشي يكون مفهوم. نمشيو دابا ليكزامبل بي. في الاولى فيها انفيريور والثانيه عطاونا فيها سوبيريور و ايكال. دونك نطبقوا لا بروبريتي 2. déterminons l'ensemble des réels x qui vérifient شنو عطاونا؟ la valeur absolue تاع x plus 1 demi supérieur ou égal 2 sur 3. يلا حاولوا تتبعوا معايا فيكم. قلنا لا فالور ابسولو تاع اكس بلس 1 دومي سوبيريور و ايكال سي سولمون سي. ردوا معايا البال، واش في هادي فيها لا فالور ابسولو سوبيريور ولا لا فالور ابسولو انفيريور؟ الا كانت انفيريور غنطبقوا الاولانيه، ولا كانت سوبيريور غنطبقوا البروبريتي الثانيه. دابا هادي هنا هذاك الشيء اللي داخل هو بسي وهذه هي اغ، دونك فيما لقيت غنمشي نطبق هذيك. دونك اش كيعني هادشي؟ كيعني هي بسي انفيريور ا موان اغ. اشنو هي بسي عندي في هذه الحاله؟ هي اكس بلس 1 دومي. بسي هي داكشي اللي وصل لا فالور ابسولو انفيريور و ايكال موان اغ، غتهز هادشي وغتضربو في موان بنا اخر موان 2 sur 3.
او غير كنطبق في لا بروبريتي. هذه هي بسي وهذه هي اغ، اولا اغ ولا بسي اللي هي اكس بلس ان دومي مال هادشي سوبيريور او ايكال اغ. اشنا هي اغ؟ هي 2 sur 3. غنرجع نورمالمون خصني نكتب سي سور مون سي تحت سي سور مون سي. اش غندير انا هنايا؟ غادي نحاول نرجع على تجي غير باش يبقى لي ليسباس فين نكتب. يلا قلبوا لنا على اكس شنو يحقق. شنو غندير هنا؟ هاد بليس ان دومي غنديها على تجي غتولي اكس انفيريور موان 2 sur 3 وهاد بليس ان دومي غتمشي لا جي غتولي موان ان دومي. و هنايا هي 2 sur 3. هنا كنقلب على اكس شنو كتفيريفي. اش غندير؟ غنهز هادي وغنجرها غتولي موان ان دومي صافي. موان ان دومي كانت هنا بلوس غتمشي لنا غتولي موان. مزيان سي يسمون سي. دونك عطينا اكس انفيريور. ديما قلب على اكس شنو كتفيريفي. حاول تلقى لونكادرومون تاع اكس. دونك غنحاول نحسبوا هادشي. دونك تعطينا موان 2 في 2 اللي هي موان 4 موان هاد الموان هادي 1 فوا 3 اللي هي 3 لو تو على 3 فوا 2 اللي هي 6 واحد المقام. و تعطينا 2 فوا 2 اللي هي 4 موان 1 فوا 3 اللي هي 3 لو تو على 3 فوا 2 اللي هي 6. مزيان سي سولمون سي. دونك عطينا اكس انفيريور مناش عطينا موان 7 sur 6 و عطينا هنا 1 sur 6 انفيريور إيكالا اكس. مزيان شنو غندير هنا؟ نحاول نرجع هادشي بلي زانتيرفال. دونك اش كتعني هادي اكس انفيريور من هاد لو ريال هذا اكس انفيريور؟ اش كتعني؟ كتعني بان اكس انفيريور دونك غتبدا من موان لانفيني حتى لداك العدد موان 7 sur 6. ردوا البال هنا عنده ايكال. دونك غندير داك البورن داخل. او اش كتعني هادي اكس سوبيريور ا موان 1 موان 1 sur 6 اكس سوبيريور من هاد العدد. دونك فين كتنتمي اكس؟ من داك العدد اللي فوق بمعنى اخر من داك العدد البلوس لانفيني. وعلاش درت هنا داك العدد داخل؟ لان عندي او ايكال و بلوس لانفيني موان لانفيني خاص ديما خارجين. مزيان اش كتعني هادي؟ اش كتعني او اكس ابارتي لهاد لانترفال و اكس ابارتي او هي لينيون. دونك اكس ابارتي لا شنو؟ لينيون تاع هاد لي زانترفال هادو موان لانفيني موان 7 sur 6. نسدو لانترفال تاعنا هذا كاينه هنا او. دوك غنديرو انيون داك لانترفال الاخر 1 موان 6 بلس لانفيني. واش باقي ممكن نبسط هاد لينيون؟ لا. مزيان اذا فين هي لونسومبل دي ريال اكس كي فيريفي هادو هما كاع الاعداد اللي كاينين في هاد لي زانترفال هادو. نقدر نكتب هنا دونك لونسومبل دي ريال اكس كي فيريفي la valeur absolue تاع x plus 1 demi supérieur égal à 2 moins 3 شنو هي؟ اي هو دينيو هذا هو موان لانفيني موان 7 sur 6 union 1 sur 6 plus لانفيني. كاع هاد الاعداد اللي كاينين هنا فين هما هاد الاعداد هادو اللي كيفيريفيو هاد سميتو ديك المتفاوته دينيغاليتي هما من موان لانفيني تاع الموان 7 sur 6 داخله اني وزنو من 1 sur 6 حتى البلس انفيني. هما هادو كاملين اللي كاينين هنا كاع لي غيال اللي كاينين هنا راهم كيفيريفيو. ومنين جبت هادو هما هادو بقيت غادي توصل لهادشي. نتمنى هادشي يكون مفهوم. الا قال لك ديتيرميني لونسومبل سوليسيون غدير نفس هادشي غير ملي غتوصل لهنا غدير الور لونسومبل سوليسيون دو ار غتكتب هي اس وغتكتب اس ايكال هادشي. مزيان ندوزو دابا لابليكاسيون. قال لك résoudre dans R les inéquations suivantes. نبداو بالإيكواسيون الأولانية. résolvons لنحل dans R نسميها l'إيكواسيون 1 شنو هي؟ هي la valeur absolue تاع 2x plus 4 inférieure
ou égale à 5. مزيان. Donc on a la valeur absolue تاع 2x plus 4 inférieur ou égal à 5. اش كيعني هادشي؟ دونك واش عندي هنا، واش عندي لا فالور ابسولي انفيريور ولا سوبيريور؟ عندي لا فالور ابسولي انفيريور، دونك غنطبق لا بروبريتي الاولانيه. دونك هذه هي بسي هي 2x بلس 4 وهذه هي ار. دونك اش كتعني هذه؟ كتعني بان بسي هي 2x بلس 4 راه كومبري. هنا كاينه او ايكال، غنخلي هنا او ايكال وهنا كون كانت هنا ستريكت، كون ما كانتش ديك الشرطه الثانيه هذيك ستريكت غنخلي هنا ستريكت وهنا ستريكت. دونك ار هي 5 وهنا موان 5. دونك سي سولمون سي. اشنو غندير باش نلقى اكس؟ غادي نزيدو المقابل تاع هذا. شنو هو المقابل تاع 4؟ هو ناقص 4. دونك غنمشي غندير ناقص 5 ناقص 4، غنقص 4 هنا باش نحيد ديك 4. دونك 2x بلس 4 موان 4 ونعطينا 5 موان 4. مشيت درت موان 4 هنا موان 4 هنا موان 4 هنا، غتمشي دابا هادي مع هادي غتبقى لنا هنا موان 9، تبقى لنا شي 0 هي 2x، وهنا غتبقى لنا 5 موان 4 اللي هي 1. اشنو باقي خصني باش نلقى اكس؟ غنقسم كلشي على جوج. ولكن رد البال، ملي كنزيدو ولا ملي كنقصو ما كيهمش واش الاشاره، ولكن ملي تقسم ولا ملي دير الجلاء ولا ملي دير القسمه خصك ترد البال داك العدد علاش قسمتي، واش موجب ولا سالب. الا كان موجب راه ما غاديش تغيرو، الا كان سالب غادي تغير. دابا حنا غنقسمو على جوج راه موجب دونك ما غاديش نغيرو، غنقسمو على جوج وغنديرو جوج اكس على جوج. هنا غايه نقولو نقسمو ولا نقولو نضربو في واحد على جوج بحال. دونك دابا غتمشي علاش قسمت على جوج؟ باش نختزل، باش تبقى ليا غير اكس، حيت كنقلب على اكس. شنو كتفيريفي؟ عطينا موان 9 على جوج وهنا 1 2. اش كتعني هادي؟ كتعني بان اكس ابارتيال اكس كومبري. دونك اكس ابارتيال لانترفال فيرمي. علاش فيرمي؟ لانه او ايكال اشنو؟ موان 9 سور 2 و 1 1 دومي. دونك اش نكتبو هنا؟ ردوت البال ما قالكش لك ديتيرمين لونسومبل، قالك ريزودر. غنقولو هنا غنقولو الوغ شنو؟ دونك l'ensemble de solutions dans R دو هذيك لينيكواسيون سميتها اي واحد، انيكواسيون واحد. اشنا هي اس، نقدر نسميها اس. شنو كتساوي؟ هي د لانترفال هذا. كتبقى غادي تلقى اكس فين كينتمي موان 9 سور 2 لانترفال فيرمي 1 دومي. نتمنى هادشي يكون مفهوم. بالنسبه لينيكواسيون الثانيه راه بحالها بحال ليكزومبل بي. بالنسبه لهادي راه بحالها بحال بي، غير الحساب اللي غيتغير شويه نفس القاعده. دونك بلا ما نخرج الثانيه ندوز للثالثه هي اللي فيها الحساب شي شويه. نعاود بالنسبه لابليكاسيون الثانيه علاش ما غنخرجهاش؟ لانها بحالها بحال ليكزومبل بي، ما كاينلاش نعاودو نفس الحاجه. نسمى ليكواسيون الثالثه هي هادي، هي 1 دومي انفيريور ايكال لا فالور ابسولو تاع اكس موان 1 دومي، وهادشي سوبي انفيريور ستريكتومون هادو. دونك اون حاولوا تتبعوا معايا فاكم. اون غنعاود نكتب هادشي. اش كيعني هادشي؟ اش كتعني شي حاجه كومبري؟ اشنو هي معناتها هذه؟ هي هادشي راه سوبيريور من 1 دومي و انفيريور ستريكتومون هادو. دوك غير هادي غادي نفرقها. علاش؟ لان ما عنديش القاعده فيها الا كانت لا فالور ابسولو انفيريور سوبيريور انفيريور. دوك غادي نمشي نقسمها. دوك اش كتعني هادي؟ كتعني بان داكشي اللي داخل راه ملي كنقصد لا فالور ابسولو داكشي كامل اللي داخل، هادشي كامل اللي داخل كيعني بان داكشي كامل اللي داخل راه سوبيريور من 1 دومي و انفيريور ستريكتومون هادو. واش نخر؟ ردوا البال، هادشي محصور دونك راه كبر من هاد العدد و اي صغر من هاد العدد. داك رد البال ديك اعافاك. تبعوا معنا
انا اكس. شنو المعنى تاع هادي سي سولمون سي؟ شنو المعنى تاع هادي؟ كتعني بان اكس راه سوبيريور و ايكال ا اي اكس انفيريور ستريكتومون بي. علاش انا عندي هنا ستريكتومون ستريكت؟ دونك المعنى تاع هادي راه هو هادشي. ملي كتفرق كدير اي. دونك اي لا فالور ابسولو تاع اكس موان ان دومي مالها راه انفيريور ستريكتومون 2. مزيان. هاد سي سولمون سي غنرجع ليه لجي باش يبقى ليا ليسباس. حاولوا تبعوا معايا. دابا راه عندي غادي نطبق البروبرتي الاولى والثانيه دقه واحده. شنو عندي هنا؟ شنو عندي هنا؟ عندي هنا لا فالور ابسولو راه سوبيريور. لا فالور ابسولو هنا راه عندي سوبيريور. دونك غادي نطبق البروبرتي الثانيه. دونك اش كيعني هادشي؟ كيعني بان عندي لا فالور ابسولو سوبيريور. دونك داكشي اللي لداخل راه سوبيريور و ايكال على شنو من ان دومي او لا داكشي اللي لداخل بسي انفيريور من موان ان دومي. هادي هي المعنى تاع لا فالور ابسولو سوبيريور. اي وشنو هي المعنى تاع هادي؟ لا فالور ابسولو انفيريور ستريكتومون. كيعني بان داكشي اللي لداخل تاع لا فالور ابسولو راه كومبري. هنا عندي ستريكت غنخلي ستريكت. هنا غندير موان اغ وهنا غندير اغ اللي هي دو في هاد الحاله. علاش هنا درت هاد المعقوفات؟ لان عندي اي باش ما تخلطش لك اي مع او. هذيك اللي فيها او ديرها بوحدها. مزيان. يلا قلبوا لنا على اكس شنو كتحقق. دونك اكس سوبيريور هذا موان ان دومي غتمشي هنا غتولي. دونك هذا غنكتب هادشي اللي كاين هنا وهذه ملي غتمشي غتولي بلس ان دومي. و هنا اكس هنا هاد موان ان دومي اللي كاينه ها هي وملي غتمشي هادي غتولي بلس. وها هي اي. عافاك ديما ملي تكون عندك اي او رد البال فين غدير المعقوفات. حاول دير الاقواس ولا شي حاجه بحال هكا باش ما يدخلش لك داكشي. وهنا شنو غادي ندير؟ هنايا بغيت نحيد ديك موان ان دومي. دوك غنمشي هنا غادي ناجوتي غندير بلس ان دومي هنا وهنا وهنا. ملي غندير بلس ان دومي غادي تمشي غادي تمشي غيتلاقاو متقابلين. دوك باش تحيد هاد موان ان دومي غادي نمشي حدا هنا غنمشي هنا وغادي ناجوتي غادي نزيد ان دومي. ملي غنزيدها غتمشي ولكن الا زدتي هنا خصك تزيد هنا وخصك تزيد هنا. دونك موان 2 بلس ان دومي وهنا 2 بلس ان دومي وهنا راه زدتها ومشات مع هادي. مزيان. اش كتعني هادي؟ كتعني بان اكس هنا نص زائد نص راه هي واحد. ولا عندك مقام واحد تعطيك هي جوج. واحد زائد واحد هي جوج على المقام واحد هي جوج على جوج اللي هي واحد. و هنا اكس انفيريور هنايا هادو متقابلين تعطينا زيرو. مزيان. وعطينا اكس كومبري ستريكتومون. هنا غنوحدو المقام عطينا واخا عطينا ناقص جوج في جوج اللي هي ناقص 4 زائد واحد كلشي على جوج. وهنا غتعطينا جوج في جوج اللي هي 4 زائد واحد كلشي على جوج. واحد المقام وغيعطيك هادشي اللي درت هنايا. مزيان. دونك هنا عندك هنا ويقدر نقلبهم صافي. دونك غادي نسبق هادي اكس انفيريور من زيرو و اكس سوبيريور ايكال 1. ما درت والو غير هادي جبت لهنا وهادي جبت هنا. مزيان. اي اكس كومبري ستريكتومون هنا غتعطينا ناقص 3 على جوج وهنا غتعطينا 5 على جوج. مزيان. غنمشي دابا نرجع كلشي لي زانترفال. اش كتعني هادي؟ اش كتعني هادي؟ كتعني بان اكس ابارتي لانترفال اش من انترفال اكس صغر من زيرو. دونك من موال لانفيني حتى لزيرو وزيرو داخله لاش لان عنده ايكال. و هنا اكس سوبيريور من 1 دونك من 1 لفوق.
دونك اكس ابارتيال من الان الفوق من ان بلس لانفيني. وعلاش درت هنا ان داخله لان عنده ايكال. مزيان اي نرجع هادي بلانترفال. دونك اكس كتنتمي لاش من الانترفال. هنا عندي وهنا ستريكت وهنا ستريكت دونك خارجين. موان 3 سور 2 5 سور 2. مزيان نتمنى هادشي يكون مفهوم عندكم. دابا شنو عندي اكس ابارتي لهاد لانترفال و اكس ابارتي لهاد. شنو هي المعنى تاعها؟ هي اكس كاين فيها شنو؟ هي اكس كاين في لينيون. علاش؟ لان عندي او. دونك موال لانفيني 0 انيون 1 بلس لانفيني. اي اكس ابارتي لانترفال ouvert moins 3 sur 2 5 sur 2. مزيان. سي سولمون سي اكس ابارتيان. دوكا شنو عندي دابا؟ عندي اكس ابارتيان لهاد لانترفال هذا. انا غنديرو بين قوسين اي اكس ابارتيان. شنو هي المعنى تاع اي؟ هي لانترسيكسيون. دونك هنايا ما يمكنش نبسط هادشي. دونك غنخليه كيما هو. غنمشي نديرو بالكحل. نديرو بين قوسين بالكحل. موال لانفيني 0 انيون. منين جات هاد انيون هادي؟ حيت عندي او. مزيان. عندي دابا اكس في هاد لانترفال اي اكس في هاد لانترفال. اشنو كاين؟ كاين اي. شنو هي اي؟ من اخر غادي نطبق هادو باش ما تلفوش ليا. كنطبق غير في هادو. عندي اكس ابارتيال لواحد لانترفال اي اكس ابارتيال لواحد لانترفال اخر. شنو المعنى تاعها؟ هي اكس ابارتيال للتقاطع تاعهم لانترسيكسيون تاعهم. دونك خذ هذا كامل هو اي وهذا هو جي. اكس ابارتيال اي اكس ابارتيال جي. دونك اكس ابارتيال لانترسيكسيون. لانترسيكسيون غنديرها بالاحمر وندير لانترفال الاخر. شنو هو لانترفال الاخر؟ نحيد دابا اكس هنا. درت غير اكس وحده. موان 3 سور 2 5 سور 2. مزيان. دوكا شنو غندير دابا؟ غنمشي نشوف هاد لانترسيكسيون شحال كيساوي. غنمشي نمثل هاد لانترفال وغنمثل هاد لانترفال وغنشوف لانترسيكسيون تاعهم شحال. مزيان. نبدا بهاد لانترفال هذا كامل. هذا اللي من هنا حتى لهنا فيه من موال لانفيني حتى بلس لانفيني. ولكن غنقزو من 0 حتى 1. اول حاجه بعدا نشوف كاينه كاع الاعداد اللي كاينين هنا نحاول نحطهم. كاينه موال لانفيني بلس انفيني، كاينه 0 1 وكاينه موان 3 سور 2 وكاينه 5 سور 2. نحاول نرتبهم. الصغير فيهم هو موان 3 سور 2. مزيان. وكاينه 0 وكاينه 1 وكاينه ديك 5 سور 2. 5 سور 2 راه كبر من 1. يلا لانترفال هذا كامل هذا اللي درت اونتر بارونتيز هي من موال لانفيني ل 0. ها هو 0 داخله هو هذا. دابا الله درت هذا انيون هذا انيون. دونك غندير نفس اللون من 1 لبلس انفيني. 1 داخله. مزيان. غنمشي ندير هذا بالاحمر. من موان 3 سور 2 خارجه. انا درتها خارجه. تالي 5 سور 2 حتى هي خارجه. دونك فين هو الانترفال؟ هو هذا. مزيان. شنو عندي هنا؟ عندي لانترسيكسيون. دونك غنمشي نشوف فين كاين اللون الزرق واللون الاحمر. هذاك هو لانترسيكسيون فين عندي جوج تاع الالوان. دونك نكمل هنا سي سولمون سي اكس. يلا ابارتي لاش من لانترفال فين عندي جوج تاع الالوان هو لانترسيكسيون. دونك من موان 3 سور 2. ولكن موان 3 سور 2 واش غنديرها داخله ولا خارجه؟ غنشوف واش فيها جوج الوان ولا غير لون واحد. ردوا البال. موان 3 سور 2 راه فيها اللون الزرق ولكن راه خارجه في الاحمر خارجه. دونك باش تكون في لانترسيكسيون باش شي غيال يكون في لانترسيكسيون خص يكون في لي زانترفال بجوج. دابا هاد موان 3 سور 2 راه كاينه في المجال الزرق ولكن راه ما كايناش في الاحمر علاش؟ لانها خارجه. دونك غنديرها خارجه. تالي فين عندي جوج الوان من هنا حتى لهنا حتى ل 0 و 0. ردوا البال 0 راه كاينه في المجال الاحمر
وكاينه في المجال الزرق، كاينه في جوج. دونك غنديرها داخله من هنا حتى لهنا. دابا باش غنربط هادو غنربطهم باتحاد. علاش؟ لان شنو هو الانترسيكسيون؟ هما لي زيليمون اللي كاينين هنا او لا اللي كاينين هنا. راه ما يمكنش شي اليمون يكون هنا هنا. هما لي زيليمون اللي كاينين هنا او اللي كاينين هنا. دونك داكشي علاش درت لينيون من ان. علاش درت الان داخله؟ لان كاينه في المجال الزرق راه داخله، وكاينه في المجال اللي بالاحمر راه فيها الاحمر. تالي 5 سور 2. 5 سور 2 ردوا البال راه فيها الزرق ولكن ما فيهاش الاحمر، دونك خارجه. دونك هاد لانترفال انتر مع هذا هو هذا. دونك شنو هي لونسومبل دو سوليسيون؟ دونك غنكتب الور ولا دونك لونسومبل دو سوليسيون تاع اي 3 دون ار اي. دونك لونسومبل دو سوليسيون تاع لين ايكواسيون 3 دون ار شحال كتساوي؟ هو هاد لانترفال هذا هو موان 3 سور 2. وهنا اوفير او زيرو فيرمي انيون من ان فيرمي حتى 5 سور. هذه هي لونسومبل سوليسيون تاع لينيغاليتي 3 ولا لينيكواسيون 3. كيما قلت لكم في لا فيديو الجاي ان شاء الله غادي نحاول نخدم معكم لي زابروكسيماسيون. والله يعاونكم وتهلاو في رزقكم.